طب ما هي بتتغش في السوق، النسوان بيشتروا بقى كيلو من دي. الناس الغشاشين اللي مش عارفين ربنا بياخدوا كيلو من دي ويضربوا عليه كيلو ونص من السمنه اللي هي ب 80 جنيه. احكي لنا بقى انت بتعملي ايه؟ صلى على النبي. احنا بنشتري الجلد ده من السوق ونيجي نشده، نفتل له حبل ونربطه من ورا ومن قدام ونظبطه. قد ايه مثلا؟ مثلا ساعتين 2 نخيطه من ورا. الجلد لما بتجيبيه جاهز جلد ماعز ده؟ ايوه جلد ماعز، جلد جديان. بنمسك من السوق نشتريه وننقي الحوش اللي فيه ونمسك نظبطه ونغسله وننضفه وننقعه عشان ينقع اللماء الحمراء بتاع الدباغ. ايوه. ونرجع مثلا اسبوع او اكتر؟ لا هم 3 ايام. 3 ايام. وبتقدري تستخدميه؟ ايوه. نحط فيه شويه لبن رايب عشان السمنه ما تطلعش حمراء او اللبن يطلع احمر.